هادي اللي كتمشي دابا هي هي مليوحه غتر ما دابا في لابوبيل هادي. وضح لينا هنا هنا كاينين الناس دابا اللي كيجيب السلعه ديالو تضربها الشمس ما عندوش هنايا الصاد كيردو الزنك هنايا كيلوحه كيخلص عليها الفلوس وتيجيبها هنا تيضرب عليها 500 600 كيلومتر هنا وما محميش السوق الناس اللي غاديين يحميوا هذا السوق ولا يحميوا هذا التاجر ما كاينش انا معرض للسرقه هنا كلشي على برا هنا كلشي على برا هذا الاساس هذا الاساس شحال قدو بغي يحضي هذه السلعه ديال الناس هنا شحال من الحارس اللي كاين كاينين ثلاثه ما غاديينش يحضيو هذا السوق هذا كله بيبان كله بيبان هو كله من ما دخلتي تدخل هذه السيده هذا اللي غادي يحضي هذه السلعه الناس ما كايناش من ما دخلتي راه كلها بيبان انا كنطالبوا دابا من جهات مسؤوله تعال اشري صندوق اللي مشيو لنا انا بالنسبه لي انا خدار 22 صندوق اللي داو لنا الشفره من الناس سرقوا علينا بالحد ما كاين لا عساسه ولا والو ماش غندير ما كاينش حتى الحيط اللي دايرينه باش يحمينا والو انا راه ضايع في هذا السوق لا بيت الماء لا ماء لا ضوء ولا والو كنخلصوا الواجبات بحالنا بحال عباد الله علاش هذا السوق كيتباع على من قراوي عنده بيت الماء هنا لا لا ضوء لا شانطي لا الطريق لا بين ندخلوا عيب مدينه حضاريه وفيها سوق ديال الجمله وما فيش طواليط وراه عيب هادشي اللي كاين في مدينه المحمديه هي مسؤولين ديال المحمديه المدينه ولا ديال العروبيه عار عار حشومه كاع من هادشي اللي كيديروا حنا بنادم كيضيع لا جات عامره خاصها تجي على البيت الماء ما كاينش فين كتمشي نخرجوا للغابه شوف بارا صحاب لانكول كيكونوا في الغابه والبرد من هادشي والبرد بنادم المرض النصران ديالو مرض ليه ماشي حشومه من هادشي هذا بنادم ضيع حشومه كاع من هادشي نقدر نقولوا اللهم ان هذا منكر اللهم انما هذا منكر كاع ماشي كنخلصوا رزقنا ما كاينش عندنا تبيت الماء والاخر تما ما نشربوا ما عندناش يعني ماشي حشومه خلصوا الواجبات ديال السوق لا الشطاب لا والو حشومه كاع من هادشي بنادم كيضيع ورزقه ضيع كاع حشومه كاع نتمنوا من هاد الناس يشوفوا من حالتنا ماشي بقاو حنا ضيعين بالبرد وبالشارع حشومه كاع والشمس نمشيو نتابعوا معنا رئيس الناس اللي انضموا لنا في المشاهده في هذا البث المباشر على محمديه بريس معنا رئيس الجمعيه ديال سميتها عاود ذكرني جمعيه الخير والبركه خير البركه نعاود ندخلوا نشوفوا بعض النقاط السوداء هنايا نعم يلا سيدي نشوف